السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نقدم معكم حلوة بسيطة وسهلة، كلشي كيعرفها وبغيت ندير معكم طريقتي. المهم بسم الله على بركة الله. نبداو المقادير. نبدا معكم الحلوة تاعت الهلال، كندير فيها ربعة نتاع الزبدة. الا بغيتي ديروا المقادير مدوبلين، انا درت المقادير مدوبلين. درت باكيه نتاع الزبده اللي شفتوا معايا ليليا، ودرت النص نتاع باكيه اخرى. درت 5 الفرماجات. كنحركهم مزيان مع الزبده حتى تيولي لنا على شكل البوماد. كنزيد عليهم كاس ونص نتاع العنبه تاع الزيت. كنحركوهم مزيان حتى تيندمجوا المكونات مع بعضياتهم. وكنبدا كنزيد عليهم في الدقيق كما كتشوفوا معايا. الحلوه بسيطه بزاف بزاف دغيا كتوجد. صافي كنحرك المكونات مزيان، كنزيد عليهم الدقيق حتى تنحس بالعجينه تجمعات ليا. انا هنايا تقريبا احتاجت كيلو لاروب تاع الدقيق. زدت عليهم خماره حمراء حتى تنحصل على هكا العجينه. خاصها تكون رطبه ما تكونش قاصحه بزاف. صافي كنبدا تنشكلهم على شكل هلال، وكنصطفهم في الطاوه وندير الفران يسخن من قبل وندخلهم يطيبوا. تنديرهم من الفوق يطيبوا مزيان، عاد تنزلهم لتحت. عاد غير كطيب لينا هاد الحلوه، ما كتحتاجش وقت بزاف في الفران. صافي من بعد كنخرجوها وكنمرمدوها في سكر كلاصي، وها هي كتكون واجده عندنا. كما كتشوفوا معايا كتجي رطبه بزاف وهشيشه وكتجي بنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوها. وكندوز المقادير تاع الغريبه تاع السميده اللي كنحتاج فيها 3 البيضات، كاس العنبه تاع سنيده، وكاس نتاع الزيت. زدت عليهم 2 معالق كبار نتاع الكونفيتور تاع الحامض، وكنزيد عليهم معلقه صغيره تقريبا تاع النكهه تاع الحامض. صافي وكنحرك المكونات مزيان. من بعد كنزيد عليهم كاس نتاع الكوك، وكنزيد عليهم سميده رقيقه تاع الحلوه. انا هنايا درت كيلو بقى ليا منه شويه. صافي وخلطت المكونات مزيان، خدنا جمعتهم بيديا. وكنزيد عليهم في الاخر كنزيدو 2 خمارات حمرين، وكنجمع العجينه بيديا كما كتشوفوا معايا. صافي وكنبدا تنشكلها على شكل كويرات صغار.
كنفز كيديا بالما زهر وكنشد العجينه تاعتي ونكورها على شكل كويرات ونمرمدها في السكر كلاصي. انا هنايا درت سكر سبيسيال صافي، وكنحطها في الطاوه وكنضغط عليهم هكا بصبعي كما كتشوفوا معايا، وكيكون الفران من قبل مسخناه مزيان، وكندير هكا طيب من التحت هو الاول عاد تنطلعوها الفوق، وكما كتشوفوا هكا تجي معنا، كتجي معلكه من الداخل ورطبه. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. من بعد كندوز نقاد معكم الفقاس اللي كندير فيه 3 البيضات وصفا وبياض نتاع بيضه، كندير معاهم كاس ونص نتاع سنيده وكاس نتاع الزيت نتاع العلبه، وجوج معالق كبار نتاع نيدو، وكنحرك المكونات تاوعي مزيان، وكنزيد عليهم هنايا المقطع مشاليه كنزيد عليهم النكهه نتاع الشوكولات، وكنزيد زلافه صغيره تاع سميتو نتاع الجنجلان اللي نقيته وغسلته، وكنحركهم مزيان كما كتشوفوا معايا، ونزيد عليهم ربع كاس نتاع الماء ونحركهم مزيان، وكنبدا تنزيد الدقيق حتى تنشوف العجينه تاعتي كي بغيتها ما تكونش قاصحه ما تكونش جاريه بزاف، ونبدا تنحرك مزيان المكونات تاعي حتى يدخل الدقيق في دوك المقادير اللي عندي. من بعد كنزيد عليهم تقريبا 3 المعالق كبار نتاع الفيرميسيل تاع الشوكولات، صافي، وكنحركوا المكونات حتى يندمجوا مع بعضياتهم. انا هنايا غادي نخدم بيديا باش نعرف العجينه تاعتي واش هي هذيك، ومن بعد تنزيد عليها 2 خمارات حمرين صافي، وكنجمع العجينه بيديا كما كتشوفوا معايا حتى تنحصل على هاد القوام، ما خاصهاش تكون قاصحه بزاف ما تكونش جاريه، وكنقسمها على 4 كما كتشوفوا معايا صافي، وكندهنها بالبيض اللي درت معاه شويه تاع قهوه سريعه الذوبان، وكندهن بها الفوق نتاع الفقاس صافي، وكنشكلو هكا بالفرشيط. من بعد تنثقبوا بالكيردون ولا بالمفتاحه اللي عندكم صافي، وكندخلهم كيطيبوا في الفران على نار مهيله، وانتم كي تشوفوا معايا ما تيتشققنا حتى حاجه صافي. من بعد تنبدا نقسموا على هذا الشكل كما كتشوفوا معايا، وانتم كتشوفوا كي تجي معايا بالفرنسي من الداخل تيجي بنين صافي، وكندخلوه حتى يطيب على نار مهيله، وكما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي تاعو. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وتجربوا هاد الحلوات كلهم اللي قدمت معكم، وما تنساوش تدعموني وتديروا لي لايك، وبسلام عليكم ومبارك وشكرا.